مشاهدينا الأعزاء، بنقول لسنة جديدة أهلا مع الإخوة والأصدقاء من الدول العربية الشقيقة، ومن المغرب جاءت لتشدو لنا في القاهرة رجاء بالمليح. أهلا وكل سنة وانت طيبة. أهلا وسهلا وكل سنة وانتم طيبين. رجاء، النهاردة بنعمل كشف حساب. نعم. لو نسترجع العام الماضي في حياة رجاء بالمليح، نقول إيه اللي ليها وإيه اللي عليها وإيه اللي قدمته للناس وإيه اللي ندمت إن هي ما قدمتوش وإيه اللي ندمت إن هي قدمته. فعلا الحمد لله، سنة 95 بالنسبة لي كانت سنة سعيدة وحافلة بالأحداث السعيدة بالنسبة لفني، لأن كانت هناك سنوات كنت أستعد فيها وعرفت تعب وتضحية وشقاء وكفاح من أجل الوصول إلى شيء كنت دائما أهدف له، ألا وهو الوصول إلى المستمع العربي من المحيط إلى الخليج. وفي سنة 94 و95 تحقق هذا الشيء اللي كنت كنطمح له والحمد لله. نقول 95 بالتأكيد كان فيها أحداث كثيرة تأثرت بيها فنيا، كانت إيه الأحداث دي؟ الحدث الأول ألا وهو فوزي بشهادة تقدير من مهرجان الذي أقيم بالقاهرة. وعلى فكرة أود أن أتوجه بتحية والشكر لكل المسؤولين في الإعلام والمجال الفني بالقاهرة لكل ما يقدموه للفنان العربي من دعم وتشجيع واهتمام. أيضا كانت هناك أحداث سعيدة ألا وهي فوز أغنياتي بمراتب أولى، صبري عليك طال ويا غايب عن عيوني. طيب لو قلنا بقى الضد، حدث فني بالنسبة لك أنت في حياتك الفنية قلتي يعني يا ريتني ما عملته في 95؟ لا ما عندك. لا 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 أبدا، يعني كانت سنة مليئة بالحفلات بالأغاني الجميلة اللي لقت الاستحسان والقبول من طرف الجمهور، فما عملتش أي شيء ممكن أندم عليه. يعني صراحة القاهرة كانت بتتوج نجاحك في عام 95. بالفعل التتويج لنجاحي الحمد لله. أنا انطلقت من المغرب ولقيت الرعاية من الفنان والإعلامي المغربي ومن جمهوري الحبيب المغرب، وتجولت بمجموعة من الدول العربية لقيت فيها نجاح كبير، وكان التتويج من القاهرة والحمد لله. رجاء، احنا واحنا بنبدأ السنة الجديدة نحب نسمع صوتك اللي فاز في مسابقاتنا ومهرجاناتنا في القاهرة، بس بقى تكون أغنية تدل على الفرح ونبدأ بها عام جديد. يسعدني نقدم لكم أغنية لسيدة الطرب العربي أم كلثوم، افرح يا قلبي، بما أنها أغنية تتحدث عن الفرح والسعادة، وأتمنى أن تكون هذه السنة الجديدة سنة خير ويمن وبركة علينا جميعا إن شاء الله. إن شاء الله يا رب. شكرا. افرح يا قلبي لك نصيب تبلوم هناك ويا الحبيب، افرح يا قلبي يا فرحتي القلب الحزين لو صادف الخل الأمين، يا فرحتي القلب الحزين لو صادف الخل الأمين، بعد التمني والحنين يبلغم ناه ويا الحبيب، افرح يا قلبي. جميل، وكل سنة وانت طيب.